السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله بال part 11 حق لعبة ZombiU. سامحوني على ال part اللي طاف، ماتت السماعات، توهقت، بس لا تخافوا ما وقفت اللعبة ولا عدت، بس حبيت اكمل يعني من وين انا وقفت اكمل. عموما خلينا نكمل الحين. انا ما ادري بالمصعد، انا قاعد كل شوي اشوف السماعات. الحين Damn it. Ron's flat's on the next floor up. You have to find an air duct and crawl your way upstairs. في زومبي طاح. الله. في زومبي طاح. بسم الله، بسم الله، من الذين خرعني. ايش هذا اللي يحب الرقص؟ بفجر راسك. بطيت راسه، اهم شيء اني ابط راسه. لازم اتاكد على شيء. large، اوه في باب هني وفي barricade. والله والله صعدوا لي كاهم. كم زومبي، كم زومبي؟ والله 3 تقريبا كذي فيه. ما علي، انا اتهاوش وياهم. اهم شيء سوالف الرقص والامور هذه. شوف انا ليش انقلبت اليوم سالفة زومبي. ايش في هذا؟ Okay lights empty. خلوني اعبي ال light بس. انا صراحة خايف من الزومبي. في 2 زومبي هني، في زومبي 2. المشكلة أنا ما بيستعجل أذبح شخصيتي. هني الرقص صاير. Okay شوفوا أنا بفتح الباب هذا. إي والله في زومبي هني، في زومبي هني. أتأكد بس من المكان. كم واحد؟ إي تعال تعال تعال، بس أنا بيجي. أنا بيجي بس عشان أنا بيجي بس تعال. بغى يمسكني مسكة الموت. هذه خلاص، إذا مسكني المسكة هذه خلاص أنا أروح فيها ترى. بس يستحسن إني أعبي طاقتي أساس. قام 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 كاهو، أنا متأكد. أيوه زين حست. أيوه تعالي. وجهه خايس. وجهه خايس يخرع. راسها ولا الراس ولا. أي شيء ببط راسي. كان بيمسكني. عن خيره. اقعد قاع، اقعد قاع، اقعد بالقاع بس. شيء ادور شيء هني. Climb up. باب مقفول. انا هذا اللي خايف من عنده، النزلة. في زومبي بالحمام. جوني جوني انزل. بس انا ناطركم. انا ناطركم، انا ناطركم، لا تخاف. اللعبة لازم تكون حريص على حياتك. شنو اشيل هذا؟ والله اوكي، حلو حلو. حلو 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 حلو، بس يعني لازم اركز. لحظة. إيه. اقدر اجيبها headshot؟ Okay هذا الثاني. والله كم زومبي لي؟ 1 2 3، قاعد اشوفهم. بس بطيت راسه. في عندي حركة هني بسويها ان شاء الله. ان شاء الله تضبط. دخل عليهم النار من الصوب. والله بتقول لي حرقت نفسي. انا بتأكد بس كم زومبي. لا حلو. شوفوا انا بجرب حظي الصوب الثاني احسن. افتح الباب وشوزن ولغم. مدام انا فاتح الباب فاتح الباب. Okay شوزن عندي، ما راح اخاف من عندكم. It's locked. مقفول. Okay في عندي شوزن وماني خايف من احد. قاعد افكر شلون ادش المكان هذا. لا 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 لا، كلش والله المسخرة هذه. حلو. ما قاعدين يحسون فيني، اهم شيء. بس خلاص اجهزت عليهم. في صوت. في صوت مبلى. مبلى في شيء. في واحدة أنا طقيتها بالأسهم، وين راحت؟ أهم شي أشيل الصورة، أشيل هذا الباب. في دم هني، خايف من الشي هذا. والله ميتين هني. حلو، واحد اثنين. Acquire. Okay. مكان صعب صراحة. ادري لعبي بطيء، بس يكون بعلمكم اني انا خايف شوية، يعني في داخل هني في شيء. Prepper here. Your signal's fading. I'm losing you. والله. بسم الله. اوه لحقني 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 لحقني. يمين يسار. يا الله تكفى تكفى. جاي جاي. بط راسه. وينه؟ اخ الذين، اخ الذين احكروني. الثاني. وانا اوي يا عيال الكلب احكروني. الباب الباب. اوه بيصيدني. تعال تعال. يا عيال الكلب طقوني طق. الله يستر. بخلي اللغم بس تروح فيها احسن. ام السالفة. عن ام السالفة. عن ام السالفة، اقسم بالله عن ام السالفة، والله مو صدق. اللعبة قاعد تصير من الاصعب للاصعب يعني. انا خايف. ايوه في زومبي. ايوه هذا مال الصوت اختفى ثاني مرة. حلو. وين راح؟ يتعب الزومبي هذا. تعال. كم واحد؟ واحد بس. اثنين ولا واحد؟ لا واحد واحد. تعال. أيه! بغى يعضني. اوه بيذبحني، انا خايف انه يذبحني. وين وين؟ بالقاع. boots، يا الله يا رب يكون عنده اغراض. okay عنده ammo. عن شكلك والله العظيم انا خايف من الشغلة هذه. عموما خلوني اوقف 19 دقيقة ورد لكم الحين.